السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فغادي نتكلموا في هذه الحلقة على الطريقة الثانية ديال التكوين ديال السلالة. الطرق هادو هما اللي كنستعملو أنا، وبالنسبة للتجربة ديالي أنا فهما طرق اللي ممتازة وكيعطيو تجارب جيدة، كيعطيو نتائج جيدة. إذا بلا ما نهضروا على المواد الأولية اللي هما الطيور الأولين اللي خصنا نخدمو بهم، فدائما خاصو يكون ذو جودة عالية، لا بالنسبة للإناث ولا بالنسبة للذكور. فبالنسبة لهذه الطريقة هذه فغادي نستعملو مال وغادي نستعملو جوج ديال الفميل، جوج ديال الإناث. يعني عندنا لو مال ان ان وعندنا لا فميل ا ولا فميل بي. فكنديرو لو بروميي كروازمون، هما هادو لي بروميي كروازمون ديال لا بروميير اني. فكتعطينا لا بروميير جينيراسيون، كتعطينا لي مال، كتعطينا دي فميل. لهادشي لو كروازمون هذا وهاد لو كروازمون لا ميم شوز. هنا نكونو درنا جوج ديال لي كروازمون، جوج ديال العشاش، جوج ديال لي ني لشاك كوبل. يكون عندنا الاختيار دائما، فكنختارو لي ميور مال و لي ميور فيميل اللي عندهم دي فخير اللي عطاو نتائج جيده بالنسبه للمسابقات، بالنسبه للكلام ديالهم. فدائما كنختارو كما قلنا اللي هما دي كاليتي، لا بالنسبه لي مال ولا بالنسبه لي فيميل، هما اللي كنكملو بهم لا ليني ديالنا ولي كروازمون ديالنا. فهنا كناخدو لي مال اما ديال هاد لو كروازمون كوبل الاولاني، فكنكروازيو مع لا فيميل ديال دوزيام كوبل. ولا ميم شوز لو مال ديال دوزيام كوبل كنكروازيو مع لا فيميل ديال بروميير كوبل، فكيعطيونا ان دوزيام. يعني هنا لي كوزان من لو بير، هنا كروازمون دي كوزان في لا دوزيام جينيراسيون. كيخرج لنا واحد النتيج هو هذا. فهاد الناتج ديال هاد لا دوزيام جينيراسيون هادي فكنرجعوها لو بير، لو غران بير، كنرجعوهم لي غروند مير ديالهم. فلي مال لي فيميل كنرجعوهم، ولكن لي ميور دائما كنختاروا لي ميور، كنرجعوهم لو بير، ولي مال كنرجعوهم لهاد لي مير ديالهم. فكيعطينا اون تروازيام جينيراسيون. لا تروازيام جينيراسيون هي هادي. لا تروازيام جينيراسيون لا ميم شوز، كنعاودو كنكروازيو عاوتاني اونتر لي كوزان، يعني لي مال من هنا ولي فيميل من هنا، ولي مال عاوتاني ديال هنا ولا فيميل ديال هنا، ولكن لي ميور توجور لي ميور. فكيعطينا اون كاتريام جينيراسيون. هاد لا كاتريام جينيراسيون اللي غنتكلموا عليها، نهبط عاوتاني الكاميرا باش نشوفوا لتحت. بالنسبه لهنا فضروري خاصنا نعرفوا من لا كونسونغينيتي. حنا كنعرفوا بان كيكونوا دي بروبليم، بزاف ديال لي بروبليم، كيكون دي مالفورماسيون، كيكون لا مورتاليتي فلوف، كتكون دي مالادي، ديمينيسيون ديال ليمينيتي، كيكون بزاف ديال المسائل اللي كتضر بالفراخ. اذا انه كندخلوا اما نوفو مال، ولكن لا كاليتي ديال نوفو مال خاصو يكون قريب للدم ديال لو غران بير. يعني خصو يكون قريب ليه في لا كاليتي وقريب ليه في لو شون، قريب ليه ما يكونش قريب ليه في الدم، ولكن المهم يكون بعيد واحد شويه من نفس لا فامي. غير هو باش حنا بغينا نبعدو من لا كونسانغينيتي، غير هو لا كاليتي ديال لو شون تكون مزيانه، لا ديريكسيون دو شون تكون هي هذيك. بالنسبه كنزيدو حتى لا فيميل نوفيل فيميل، ولكن دو كاليتي لا ميم شوز بور لي مال، لا ميم شوز. المهم كناخدو لي مال لي ميور مال ديال هاد لا جينيراسيون 4، فكنكروازيوهم مع لا فيميل نوفيل فيميل، يعني ديال هاد الكوبل هذا، وميم طون حتى كذلك ديال هاد الكوبل ديال هاد لا ديسوندونس. هاد لو مال هذا كنجيبو هنا كنكروازيو مع هاد لا فيميل، لا ميم شوز عاوتاني هاد لو مال هذا كنكروازيو مع هاد لا فيميل. بالنسبه لهاد لي فيميل كنكروازيوهم عاوتاني مع هاد لو نوفو مال، هما هاد لي كروازمون. فكيعطينا اون سانكيام جينيراسيون. ان شاء الله غادي تكون جينيراسيون اللي هي ممتازه وحامله لي كاليتي اللي هما كنسعاو ليها. فكنكملوا كنديروا لي كروازمون ديسوندونس، كنبقاو بلي كوزان عاوتاني هنا،
كنبقاو غاديين كندخلو عاوتاني لو ميم شيما كنبداو نعاودوه، كناخدو لي ميور وكنخدمو بهم. فدائما باش كنوصلوا لنتيجه ايجابيه. هذا ما كان بالنسبه لهذه الطريقه هذه. فان شاء الله غادي نتلاقاو وغادي نتكلموا على طريقه اخرى. فإلى عجبكم الفيديو وعجبتكم الحلقه ديروا الاشتراك في القناه وضغطوا على الزر ديال الاعجاب لدعم القناه وبذل المزيد من المجهودات. وشكرا جزيلا.